ونجني يا مذل يا منتقم من عبدك الظالمين الباغيين عليّ وأوانهم فإن حمالي أحد بسوء خذله الله وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة وما يهديه من بعد الله. لا إله إلا الله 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 وفين يا قابض يا قهار جديتا مكرم ورد دوانا مذمومين مزعومين مدحورين بتخسير تغيير تدمير وما كان له في فئة ينصرونه من دون الله. لا إله إلا الله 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 وارزقني يا سبحان يا قدوس ذات مرادي أقبل ولا تغفرنك من العالمين كان في الله لا إله إلا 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 الله وأقيم يا مميت يا ضل نقلا وبالا وجمالا فقد يا دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله لا إله إلا الله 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 ومني يا سلام يا مؤمن يا مهيمن دولة الأعداء بغاية بداية آية لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمة الله لا إله إلا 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 الله لا
جلال سلطانی ملکوتی عز عظمتی ولا يحزنك قولهم إن العزة لله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله وعزني يا جليل يا كبير خلعت جلال جمال كمال إجلال كمال إقبال فأما رأيناه أكبرناه وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله لا إله إلا الله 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 يا عزيز يا ودود علي محبة منك وتنقاد وتغضو لي بها قلوب عبادك بالمحبة والمعزة والمودة من تعتيه تعليم محبونهم كحب الله يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله